انت دلوقتي بقيت من قادة الحرب، فتحت بوابة النهاية واسمك بقى علامة كبيرة عندهم. حامل في شهرين متجوزتش. اللي صايب امين عاشق، جن عاشق. ازاي راجل مبروك زيك مش قادر يعرف اني ولدش ابني؟ لازم تعرفي كويس ان احنا ابننا في خطر يا رحام. ابننا ولا ابن الجن؟ صبر تصرفاته بقت غريبة جدا، انا بقيت بخاف منه. الدنيا تعبتنا يا حسن، مش عارف اعيش النهارده من كتر خوفي من بكره. وانت عايز مني ايه؟ عايز احميك من الخطر اللي جاي لك. عرب الساعه اتحرك يا صابر. ايه العلامه دي؟ رمز لملوك الجن. العلامه اللي على ايدك دي هتظهر على اللي هيلاقيك. صابر خلاص، الجن سيطر عليه. في سر هناك لازم نجري وراه ونعرفوه. ده كان هيقتلب. ده مشوارك انت يا ابني، وانت اللي لازم تكمله. صابر مش عايزه ينام، عايزه يلف حوالين نفسه. مين من دمك ممكن يكون بيكرهك؟ ما الامريكان كويس وانت مش موجود. ايه ده الامريكان عايز يوصله لك وايه اللي منعه؟ امينه ما بقتش بتاذي روحها بس، بقت بتاذينا كلنا يا خاش. اللي بتقول ان اخوها مجنون وعايز يقتلها. انت بتهدديني. خلي بالك من طريقك يا صابر. انت حلوه. انا مش خايف منكم. اخرجيني يا ولاد. سوبرمان ما بيكذبش، بيحب الخير ما بيحبش الشر، كل ما يفتح بيبقى اقوى وربنا بيكرمه. انا بحبك. وانا بحبك. رشيد ده ابني اللي ما خلفتهوش، ده تربيت ايدي يا باشا. انا قبل ما اعرفك عمري ما كنت اصدق ان في بني ادمين زيك. ما بطيقش الجوز، مش فاهمه على طول واخدينك مني. بلاش تتصدر الواد امير ده عشان ما بقاش سالك. ده اخويا، اخويا. انا عايزه الكشك تبقى كبيره قوي ومليانه ورد. البنت اسماء خطيبتك دي بنت جدعه واصيله وبنت ناس. كنت عليك اكلمك كل ده وما تردش عليا؟ يعني ما صعبتش عليك وانا عماله ارن ارن ارن؟ اسماء مش متجوزه. افتح الباب بقول لك. انا هحبسك. السجن مش شرط تخشه عشان عملت حاجه، ممكن تخشه عشان ما تعملش حاجه. الواد ده ضيع لي عمره وظني، واللي عمله فيا ملوش تمن. امين لا يمكن تعترف فيه. صلاح ده مش سهل. انا صلاح على قديم. يا حكومه. بلا قديم وبلا جديد. هو احنا ما نعرفش نتكلم بالراحه. سيف رشيد السيد امين. سيف بيرا. بص انا مستعد ادفع قد الفلوس دي 100 مره وتعطل لي على اي حاجه من معطلهم. الواد ده لازم يتجاب اليومين الجايين. اخرجيني يا ولاد.